السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناتكم تعلم معنا الإلكترونيك والإعلامية. اليوم باش نكملوا بالفامي باسيف اللي هي الريزيستانس لي كوندنساتور اللي شفناها المرة الأخرى. اليوم باش نحكيو إن شاء الله على آخر كومبوزون باسيف اللي هو لي بوبين. باش نحكيو اليوم إن شاء الله على لي بوبين اللي هما معروفين برشا كيما الريزيستانس وكيف من كوندنساتور. Les bobines sont des composants passifs, n'ont pas de sens, ما عندهمش سونس، معناها نجمو نركبوهم كيما في السونس هذا هكا او بيان هكا dans un circuit électrique, n'ont pas de sens. l'unité نتاعها تتقاس باللونغي، l'unité نتاعها H، نكتبو ديما H باللونغي تتقاس، n'a pas de sens، و c'est un composant électrique composé de deux parties. Composé de deux parties. كما نشوفوا لي كومبوزون هذوما الكل composé de deux parties. ان سينويد اللي هي البوبينه، نقولوا احنا الروح نتاع البوبينه اللي هي هذه اون كويفر، هذايا اون كويفر اي ان نويو من داخل كما نشوفوا هذايا ان بتي اكزامبل في هذا، نعملوا زوم نشوفوا هذا فوالا كما هذايا اكزامبل ان سيلينويد اون كويفر اي ان نويو كما هذايا. دونك لي بوبين كما قلنا ان كومبوزون باسيف n'a pas de sens. كنركبوه في ان سيركوي الكتريك n'a pas de sens، دونك نركب في دو سونس كيف كيف سي لا ميم. l'unité نتاعو en Henry H et non polarisé. Voilà. باش نحكيو على الرول نتاعو، الرول سي دو filtrer les signaux également par sa propriété électromagnétique. الكلام هذا اش معناها؟ معناها ديما في اي سيركوي الكتريك نلقاو دي بارازيت نسميوهم بارازيت. ان سينيال زايد على اللي حاجنا به احنا، ديما نلقى ان سينيال زايد. نستعملوا لي بوبين هذوما باش يعملوا فلتراج دي سينيو، معناها نعديو السينيال اللي حاجنا به بالضبط. الزايد كله لي بوبين هذوما الكل ينحيوهم. سي دو فلتري لي سينيو également par sa propriété électromagnétique، على خاطر لي بوبين هذوما كي نعطيهم طونسيون يولي فيهم ان افي مانيتيك لداخل، دونك الكتريك مع الشون مانيتيك باش يعملوه هما يولي الكترو مانيتيك. باش تشوفوا ان بتي اكزرسيس صغير بسيط ونشوفوا ان اوتر رول دو دي بوبين. هذا ان بتي سيركوي بسيط فيه انتربتور، جينيراتور، اون لامب، اون دوزيام لامب اي اون بوبين. باش نسكروا الانتربتور هنا تشعل اول لامب ديريكت، ومن بعد ان سارتان طون كيلك سكوند 4 او بيان 5 سكوند سويفون لا بوبين تشعل اللامب الثانيه. معناها كيف تسكروا احنا الانتربتور تشعل اللامب الاولى ديريكت، وبعد ابري ان سارتان طون دو 5 او بيان 6 او بيان كيلك سوا هو شنيا، المهم تعمل روتار باش تشعل لنا الثانيه. دونك الرول نتاع البوبين في السيركوي هذا et de ralentir le courant dans un circuit électrique. Elle se ralentit le courant dans un circuit électrique. توا عندنا دو لامب شاعلين، الدو لامب شاعلين. كي باش نحلوا الانتربتور لهنا ما همش باش يطفيو الزوز، باش يقعدوا كيف كيف ان سارتان طون ومن بعد يطفيو. معناها اول حاجه عملت رالونتيسمون للكورون اللي ماشي لل L2. توا كي حالين السيركوي الزوز الدو لامب L1 et L2 قاعدوا شاعلين الزوز. دونك دوزيام رول نتاعها اللي هي تعمل مانتيان ان كورون ان لابس دو طون، دونك تخلي فيها شويه كورون ان لابس دو طون، دونك ان سارتان طون كيف كيما قلنا قبيليك 5 او بيان 6 سكوند ان سارتان طون. دونك تعمل في السيركوي هذايا ان رالونتيسمون كي نسكروا الانتربتور، تعمل ان رالونتيسمون دو كورون اللي ماشي لل L2 تشعل الاولى ديريكت والثاني تقعد ان سارتان طون تشعل، وكي تحل انت بطبيعه الحال شعلت الاولى بعد ان سارتان طون تشعل الثانيه يولوا الزوز يشعلوا كيف كيف. من بعد كي نحلوا الانتربتور يقعدوا الزوز يشعلوا ان سارتان طون، دونك تعمل رالونتيسمون رالونتيسمون للكورون ان سارتان دو طون. دونك هذايا ان اوتر رول في سيركوي بسيط كيما هذايا. توا باش نشوفوا كيك اكزامبل هذاك الكل في بوبين. هذا ان اكزامبل اخر، فوالا هذه سي اون بوبين، هذه كيف اوتر بوبين. فوالا هذه اللي حكينا عليها قبيليك اللي هي
ان سيلينويد فوالا، سيلينويد اللي برا تشوف فيه برا هذاك سيلينويد، و ان نويو الداخل في وسطها اللي هو هذايا فوالا، سيلينويد من برا اللي هي لونرمون دو كويفر، والبرا هذاك والداخل فيها ان نويو. مع العلم انه الكويفر هذايا السيلينويد الكويفر هذايا مغلفينه بماتيير اسمها الريزين، يغلفوه بماتيير اسمها الريزين. كيف ما نشوفوا في البوبينه هذيا، كيما نشوفوا في البوبينه هذيا، هذه دو 4 بين خاطر دو بوبين مش بوبين واحده، دو بوبين، هذه وحده وهذه الثانيه. نعطيو طونسيون هنا تخرج طونسيون من هنا، دونك هذيك دوزيام بوبين. وعندنا ان اوتر موديل اللي هو هذايا كيف كيف فوالا، هذايا ان اوتر موديل دو بوبين. دونك نعاودو بريفمون الرول نتاعها الاصلي الاساسي اللي هو تعمل filtrer les signaux également par sa propriété électromagnétique، على خاطر هذه نحطو فيها ان كورون مانيتيك كيف ما قلنا، تعمل ان فلتراج دو سينيال، اهم رول نتاعها. وكما شفنا لهنا توا حاليا فيها السيركوي هذا صغير، تعمل اول حاجه تعمل رالونتيسمون دو كورون اللي ماشي لل 2. وكيف نحلو السيركوي كيف تعمل المانتيان دو كورون، maintien de courant à un certain temps. كيف ما حكينا على الرول، وحكينا على l'unité de mesure اللي هي Henry، elle s'exprime en H، Henry s'exprime en H. بطبيعة الحال لاندكتونس اللي باش نقيسوها اللي هي ال هذيك باش نقيسوها بملتيمتر، تقيس لاندكتونس اللي في البوبينة تتقاس en Henry. الرول نتاعها تقعد لنا حاجه اخرى اللي هي لي بان اللي نجم نلقاوهم في لي بوبين. لي بان اللي نلقاوهم في البوبين هما دو بان. اول بان اللي هي كوبور. اش معناها كوبور؟ معناها السيلينويد هذاك، السيلينويد نشوفوا فيه هذاك برا الكويفري هذاك يتقص، هذاك اسمه كوبور. معناها كي نحط الملتيمتر في الدو بين منا ومنا ما نلقاش، كي نقيسها ما نلقاش الفالور نتاعها الصحيحه. هذاك اول بان. ثاني حاجه اللي هي كورت سيركوي. اش معناها كورت سيركوي؟ نجيو للبوبينه هذه اكزامبل فوالا ديجا فيها كورت سيركوي فوالا، هاي مدخنه فيها الدخان ريتها حطو هكايا فوالا هكا فيها الدخان. كورت سيركويتي اش معناها؟ يجي في وسط هذايا الكويفر تتحرق، في وسط الكويفر وتتحرق، هذاك اسمه كورت سيركوي. هكا ان شاء الله نكونوا كملنا الحلقه اليوم، نحكيو فيها واللي حكينا فيها على لي بوبين. ان شاء الله تكون مختصره هكايا وافادتكم الكل. ان شاء الله تعجبكم الحلقه وتعملوا جيم وتعملوا سبسكرايب وتدعمونا باللايك ان شاء الله، وتحطوا جيم على الفيديو اللي تعجبكم. وكما كنا نحكيو في كل حلقه، اللي تعجبوا حاجه، اللي يحب يعلق على حاجه واللي يحب يطرح سؤال يطرح ويتفضل واحنا نجاوبوه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.